قال العلامة سليمان الجنزوري رحمه الله تعالى: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. بالنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق 6 رتبت فالتعريف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام ب6 آتت في يرمولون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنات بينمو لما، إلا إذا كان بكلمات فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنات مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثانا كم جاد شخص قد سماد طيبا زد في توقا ضع ظالما. أحكام النون والنون المشددتين. وغنى ميما ثم نونا شديدا وسمي كلا حرف غنات بادا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تاجي قبل الهجاء لا آليف لينات لذي الحجاء. أحكامها 3 لمن ضابط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها آتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في الباقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام أن ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فالتعريفي. قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغي حجاك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فاعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية واللام الأخرى سميها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا. متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حقيقا. بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا.
أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهما هو بالمثل. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واو وهي في نوحها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو ساكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم، فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمات وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمات وهذا المنفصل، ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بادل كآمنوا وإيمانا خذا، ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طويلا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل، فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما مخفف كل إذا لم يدغما، واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي 80 انحصر، يجمعها حروف كم عسل ناقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا أولف، وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر، ويجمع الفواتح الأربع عشر صله سحيرا من قاطع كذا اشتهر، وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى تاريخه بشرى لمن يتقنها، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي.